Bonjour tout le monde et j'espère que vous allez bien. Dans cette nouvelle vidéo que nous allons voir comment utiliser la calculatrice scientifique. إذن هاد la vidéo مهم جدا بالنسبة للutilisation de calculatrice. Donc بالنسبة للكالكولاتريس خصوصا بالنسبة لهادي دونك خصني نستعملها في الفيزياء بشكل اللي هو جيد. كاين هنا المود جينيرالمون هنا اون يوتيليز دوغري دونك الا بغيت نشونجيه اذا تنكليكي شيفت وتنبرك هنا جو شوازي دوغري سيتادير 3 فوالا. اي الا بغيت باغ اكزومبل الكالكولاتريس تعطيني ليكريتور سيانتيفيك كوم باغ اكزومبل يعني في ترون كومان غالبا تنستعملوا لا نوتاسيون سيانتيفيك دونك هنا خصني نستعملها en mode scientifique. Donc les modes, donc je clique toujours Shift, mode et on choisit scientifique. Scientifique c'est 7. Et هنا شحال بغيت les chiffres significatifs. Par exemple بغيت 3 ou la 2 ou la هذا après le nombre de chiffres significatifs. Par exemple je choisis 3. Donc نديروا واحد l'exemple مثلا 15 fois مثلا 600. Voilà, 600 fois 3 par exemple, fois 6 est égal. Donc, la calculatrice a donné directement 3 chiffres significatifs ou la notation scientifique. Donc, مهمة جدا هذه. إلا ما درتش من طبيعة الحال هذيك مود scientifique, donc نرجعها المود اللي هو normal. Voilà, par exemple. Bon, إلا درت مثلا 5 fois هاد الأعداد مثلا est égal. Donc, هنا ما تعطينيش يعني sous forme d'une notation scientifique. Il a بغيتها sous forme d'une notation scientifique. Donc قلنا تنديرو shift mode وتنختار scientifique donc 7 وهنا شحال بغيت لي شيفر سينيفيكاتيف دونك غالبا تنشوازيو 3 ولا 4 تقريبا. دونك ها هي عطاتني دابا sous forme d'une notation scientifique. فوالا. الا كان عندي من طبيعة الحال واحد العملية اللي طويلة بزاف وفيها فيها الكسر وداك الشيء دونك هنا تنكليكي على هادي فوالا كوم سا باغ اكزومبل 5 10 على بويسونس مثلا هنا تندير 10 على بويسونس فوالا على بويسونس هي هادي على بويسونس مثلا موان 3 دونك جيتيليز ماشي هاد الموان غالبا هاد الموان هذا اللي هنا فوالا موان 3 ودائما ترجع هنايا ما نبقاش الفوق اذا ترجع بهادي يعني السطر مثلا فوا مثلا 62 فوا مثلا 10 على بويسونس 10 على بويسونس قلنا لا بويسونس هي هذه 13 باغ اكزومبل. الا بغيت نرجع لهنايا ترجع بهذه دونك هنا ترجع. الا كان عندي واحد لو كاري مثلا تنفتح القوس مثلا 54 فوا 6 فوا 8 فوا 10 à la puissance par exemple 2 دونك هنا ما خصنيش نسد القوس هنايا دونك خصني نرجع للسطر نسد القوس مثلا هادشي او كاري فوالا ويمكن نكمل باغ اكزومبل ايسي دونك هنا يمكن ندير بليس باغ اكزومبل نفتح عاوتاني نكاس مثلا 1 sur 2 ايتترا دونك دائما خصني نهبط بهادي sur 2 باغ اكزومبل وندير ايغال دونك هنا عطاتني بطبيعة الحال l'écriture scientifique, c'est-à-dire 4,66 10 à la puissance 1. Voilà la valeur de. Par exemple, هنايا رجعوا العملية ديالنا إلا خطأنا par exemple درنا واحد الخطأ مثلا نحاول ندير واحد ليرور مثلا هنايا مثلا جو سي با واحد ليرور par exemple تاتي نشوفوا هاد دال بوغ سيبريمي بطبيعة الحال باش نسيبريميو دونك تندير دال دونك نرجعوا نديروا شي ايرور باغ اكزومبل هنا نديروا في شي فوا فوالا زدت واحد الفوا مثلا هنايا ايتيغال دونك هنا عطاتني سانتاكس ايرور سيتادير il existe واحد ليرور كيلكو باغ في ليكواسيون دونك هنايا ماشي ترجع للصفر ما ترجعش للصفر تنرجع هنايا نرجع بهاد لاتوش هادي باش تعطيني فين تتسيني هذيك هو ليرور مثلا جو كليك هنا فوالا اذا لاحظتوا هنا تتسيني بطبيعه الحال في هذاك ليرور دونك غنسيبريمي داك ليرور هنايا اي est égal pour donner le résultat.
باغ اكزومبل الا كليكيت على زيرو، الزيرو هنايا رجعتها لصفر، ممكن ناخذ اخر عمليه درت النتيجه ديالها انسر هذه ان اس فوالا ايتيغال تعطيني اخر عمليه درت. الا بغيت نسد من طبيعه الحال لا كالكولاتريس جو كليك سيغ شيفت هنايا شيفت وفوالا اسي هنايا فوالا دونك شيفت اسي فوالا بوغ arrêter الكالكولاتريس. بون نرجعوا كذلك توجور في هاد الكالكولاتريس اللي مهمه جدا. لا بغيت ندير لا غاسين فوالا لا غاسين par exemple la racine de 52 fois 3 etc. donc toujours الى عطاتني العمليه بحال هذا الشكل هذا دونك تنكليكي على اس دي، هاد اس دي باش نحولها يعني الكتابه العاديه. فوالا هنا 4,08 10 à la puissance 1 donc je clique sur SD. فوالا إذن هادو بعض العمليات اللي مهمه جدا في الكالكولاتريس. مثلا si on utilise par exemple إلا بغيت ندير résolution de l'équation deuxième degré donc une équation deuxième degré par exemple x au carré plus 2x moins 4 par exemple donc هنايا je clique على shift mode دونك هنا تتبان ليا بليتو دونك السميع تمبرك مباشره على المود هنا. دونك هنايا كاين بزاف، كاين ايكواسيون نيميرو 5 فوالا ايكواسيون هذا خصوصا بالنسبه للثانوي اللي داروا حل معادله من الدرجه الثانيه. دونك 5 دونك هنا ايكواسيون دوزيام دوغري جو كليك سور 3 باغ اكزومبل فوالا 3 وتنقول لي دخل شحال باغ اكزومبل ندخلو مثلا هي 2 باغ اكزومبل égal تنديرو égal ندخلو b par exemple moins 5 est égal ندخلو c par exemple bon 6 par exemple égal voilà وتنكليكيو عاوتاني على égal pour déterminer la première solution. Je clique pour la deuxième fois pour voir la deuxième solution. Voilà, la solution de la résolution d'une équation deuxième degré. Donc il a بغيت ترجع يعني الوضعيه العاديه جو كليك على مود وتندير 1 فوالا ترجع العادي. دونك هادي هنا بطبيعه الحال سي لانتيغرال من بعد هذه بوغ التيرمينال. دونك ابري يمكن نديرو من طبيعه الحال واحد دوزيام فيديو كونسيرنون الا بغينا نخدمو بهاد لي توش هذا بحال الكوسينيس سينيس طونجونت اللوغاريتم نيبيريان ليكسبونونسيال ايتترا. دونك هذا غادي نحاول نديرو فيديو رقم 2. اذا هذا غير الفيديو الاول باش نعرفوا ليوتيليزاسيون دو لا كالكولاتريس سيانتيفيك. et merci والسلام عليكم.